السلام عليكم اخوان. اليوم بدينا في واحد الصالون مع الصباح، بديت في الزواقه ديال الاخوان ديال هذا الصالون هذا، مع فراش عنده بال gold وبهاد الزرق الملكي. درت ليه هاد الزرق الملكي في القبص ودرتو حتى في هاد الروزه الوسطانيه، وباقي تابعني ال gold غنديرو في هاد الجنب هذا وفي هاد الاخرين هادو. المهم داكشي خفيف ظريف. بالنسبة للحريفيه، انا راه ما كنعلم حتى شي واحد الاخوان، انا كنوري داكشي اللي كندير وبحال الا كنفلوغي وصافي، غير كنحط في الريلات وما عارفش علاش كنحطهم اصلا. المهم واحد النهار يقدر يطلع ال contenu اللي كندير فيه، والمهم شي حاجة تعليمية ولا شي حاجة نوريك كيفاش دير وكيفاش تخدم وكذا، راه ربما راه ما عنديش انا داكشي. اللي بغى داكشي يمشي يقلب على صحاب الاختصاص، انا لا، انا اي حاجة كنقادها كنصورها كنلوحها. تحياتي لكم الخوت، وكنتمنى يعجبكم داكشي اللي كندير. المهم راه بديت من هنايا، من هاد ال face، جيت جاي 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 حتى لهنا وانا نوقف. بقى لي هاد شوية هذا باش نخلص الكولا. ال gold مازال ما جابوش ليا من الدار، كنتسنى يجيبوا ليا باش نكمل الخدمة ديالي اليوم ان شاء الله. نهز الدوزان ديالي ونمشيو نشوفوا خدمة اخرى. تحياتي لكم الخوت، فيديو اخر ان شاء الله.